إذا الليل يا رب ضم الوجود ولف المروج ضياء القمر وعادت إلى صمتها الكائنات وما عدت أسمع همس الشجر. دعوتك يا رب هذا السكون ويا من تعاليت في قدرتك فؤادي هفى نحو أفق علاك وروحي تسامت إلى رحمتك. لدى الحشر يكون الحساب فيغضب الله الشديد العقاب ومن طوى الرحمن إلا على إنالة الخير ومنح الثواب. عند بابك واقف لا أرتدي عنه الزمان عدولا، ما جئت أطلب أجر ما قدمته، حاشا لجودك أن يكون قليلا. عظمت آمالي وسخرت الورى، من ذا لها إن لم تكن مأمولا. إني ليعجبني وقوفي سائلا ما دمت أنت السيدة المسؤولة. يا ربي، أين ترى تقام جهنم للظالمين غدا وللأشرار؟ لم يبق عفوك في السماوات العلا والأرض شبرا خاليا للنار. يا ربي، أهلني لفضلك واكفني شطط العقول وفتنة الأفكار، ومر الوجود يشف عنك لكي أرى غضب اللطيف ورحمة الجبار. يا عالم الأسرار، حسبي محنة، علمي بأنك عالم الأسرار.
إلهي إلهي لا تؤاخذني، فإني مقر بالذي قد كان مني، وما لي حيلة إلا رجاء لعفوك إن عفوت وحسن ظني. فكم من زلة بي في البرايا، وأنت علي ذو فضل ومني. أجن بزهرة الدنيا جنونا، وأثني العمر فيها بالتمني. فهب لي يا غفور رضا وعفوا، يعيدان ابتساماتي وأمني. خذ الدنيا كما تعطيك من عدل ومن عسر، وعيش عمرك لا تحفل بما يبدي وما يخفي. فلن تدفع مقدورا ولن تنجو من حتفي. فإن أفريت فاستمتع من الدنيا بما يطفي، وإن ضاقت بك الحال فإن الله ذو لطفي. فخير الدور ما تؤوي، وخير الرفق ما يكفي. الليل يا رب ضم الوجود، ولف المروج ضياء القمر، وعادت إلى صمتها الكائنات، وما عدت أسمع همس الشجر. دعوتك يا رب هذا السكون، ويا من تعاليت في قدرتك، فؤادي هفى نحو أفق علاك، وروحي تسامت إلى رحمتك. يفتي بروعة الصحراء، ويحيل الأصداء نفحة عطر من عبير الحقيقة الغراء. فإذا الأنجم الوضاء شموم تتلألأ على رحاب المساء، وإذا النخل أحرف من صلاة تتسامى
في نشوة ورجائي. الغمام الشفيف ينساب شعرا عبقريا من وحي رب السماء. وإذا الكون معبد يتراءى فيه سر الحياة والأحياء، وإذا بالوجود نغمة حب تتعالى على ذرى الأشياء، وإذا دعوة هنالك حامت ثم طافت بالقبة الزرقاء، دسها في مسامع الليل قلب وسع الكون كله بالصفاء. كل ما في الوجود حولي دعاء، وأنا نغمة بهذا الدعاء. والليل إذا سجى رأيت الليل حين سجى ووشى الكون بالشهب، جمال فيه سر منك فوق العقل يا ربي. رأيت الليل حين سرى على مهد من العشب، وغاب الساحر الفضي في عش من السحب، ومرت نسمة عذراء فوق المنهل العذب. فكان الكون في عيني وفي سمعي وفي قلبي صلاة حرة الأعماق في محرابك الرحب. نداء هائم النغمات، صفاء شاع في دربي، يضم الروح في رفق كضم الهب للهب. وهبتني الحياة فأعيني عليها، وعلمني كيف أحتوي العالم حبا، وفي قلبي ألقي شعاعا من ضياء رحمتك. يا إلهي، علمني كيف أضع ما علي في المحل الأول، وما لي في المحل الثاني، وأن أعطي أولا وألا آخذ أكثر مما ينبغي لي، وألا أضع أهدافي فوق مبادئي. إلهي، علمني كيف أحبك أكثر مما أحبك، لأني بحبك إياك أمتلئ حبا، فيكون قلبي كنزا من الحب من الخير يا إلهي.
يا نفسي اتبعيني في دروبي واحضري اي هروبي، فانا اطمع وارضيك من السر الحبيبي، وانا اشقى واشجيك بمزمار الغريب، وانا اثري فاهديك الى الشط الرحيب، وانا افنى فاحييك بالام دروبي، فاذا ناداك الى الذنب مناد لا تجيبي، واسمعي شدي وكوني من صلاتي عن قريبي. يعطيه أمنا عند باب نجاه، والدمع في عينيه تمسحه يداه. لا ينجد الملهوف غير الله، لا يرحم القلب الحزين سواه. يا ربي قد ضلت بنا أقدامنا، يا ربي وجهنا لما ترضى. وليس لي أحد سواك، فهل أضل وهذه الدنيا ملاءة رحمتك؟ وهل أهون وكبريائي نفحة من عزتك؟ رب أنا ذي أخوض المستحيل إلى جلاء حقيقتك، فأضئ طريقي من أشعة حكمتك، لا تخفي عن عيني وضاءة نظرتك، فالمعجزات يصلن طوع يد الضعيف إذا استعان بقوتك. رباه إني لنور هداك قد أسلمت أمري، فتجمعت حولي القلوب تشد أزري، ورأيت حب الناس يغمرني سماه، فقلت حب الله. رباه أبعد خطايا عن الذي تأباه، وأدنيها من كل ما ترضاه. رباه
إلهي، سألتك أن تعصمني من الزلل وأن تجعل لي من الأمل ما ترضاه لي من العمل. بجنبي طير غريب الجناح يغني وتصغي إليه جراحي، ويبسط كفيه عند الصباح. إلهي أعني وبارك صلاتي، وبالعفو طهر خطى معصياتي، وبالنور يا ربي ساعد جناحي. إلهي وما لي دعاء سواك، ولا لي مع الليل إلا ضياك، ولا عون للروح إلا يداك. إذا رفرفت كنت فيها الضياء، وإن هتفت كنت نور الرجاء. فما لي ولا لي مجير عداك. إلهي دعوتك فاقبل دعائي، وناديت يا ربي فاسمع ندائي. ومن غير بابك يحيي رجائي، فأمضي إلى النور خلف الحجاب صلاة تغني بعرس الضياء. الله، ما عنك يشغلني مال ولا ولد، نسيت باسمك ذكر المال والولد. فلو سفكت دمي في الترب لن كتبت به حروفك، لم تنقص ولم تزدي. يا إلهي يا خالقي سبحانك، إن في طاهر القلوب مكانك. جئت أسعى إلى رحابك أدعو، ولساني مرتل قرآنك، آملا في رضاك يندى جبيني
طالبا في ضراعة غفرانك، خاشع القلب هيبة وجلالا لمعان أودعتها فرقانك، هي عون لكل عبد منيب ذاق عقبى ضلاله فاستعانك، وهي أمن لكل من حار في دنياه حتى سقيته إيمانك، وهي يمن لكل قلب شكى بلواه حتى وهبته رضوانك. واحد أنت تشمل الكون في ذاتك روحا مؤيدا برهانك، سبح الرعد في الفضاء ودوى يملأ الكون شاكرا إحسانك، لألأ النجم في السماء وألقى قبسا من سماك عم كيانك، نور الزهر ساجدا وتثنى باسق الدوح معلنا شكرانك، رنم الطير في الغصون وحيا طلعت الفجر مستهلا أذانك، سبح الخلق بكرة وعشيا يستدرون بالدعاء أمانك، قد لهم بالرضا فأنت كريم تمنح العفو رحمة. الكائنات لجلالك وتنفرج أمواج الظلمات عن نجوم تشد الأبصار والبصائر إلى عوالم نورك، وتسبح أطياف الأحلام بأرواح الحالمين، هنالك في ذلك السكون الخاشع تتجاوب مع الكائنات الخاشعة أرواح المؤمنين فتخشع لجلالك، هنالك في ذلك السكون الخاشع أرسل روحي نفسة تدق أبواب رحمتك، عسى أن يصلها برضوانك نداؤها الضارع يا إلهي. الشاكي وما بك داء، كيف تغدو إذا غدوت عليلا؟ إن شر الجناة في الأرض نفس تتمنى قبل الرحيل الرحيلة، وترى الشوك في الورود وتأبى أن ترى فوقها الندى إكليلا،
هو عبء على الحياة ثقيل، من يرى في الحياة عبئا ثقيلا، والذي نفسه بغير جمال لا يرى في الوجود شيئا جميلا. خالقي، والله ما طلعت شمس ولا غربت إلا وحبك مقرون بإحساسي، ولا خلوت إلى قوم أحدثهم إلا وأنت حديثي بين جلاسي، ولا ذكرتك محزونا ولا فرحا إلا وأنت بقلبي بين أنفاسي، ولا هممت بشرب الماء من عطشي إلا رأيت خيالا منك في الكاس. لؤلؤة في تاج الإنسان. حينما يسفر الصبح إشراقي، يغسل النور في المشارق ظلمات الديّاجي عن حلة الآفاق، فيطير النعاس، ينتبه العشب، وتصحو عزائم الكائنات، ويهب الأحياء في البر والبحر ليستقبلوا عروس الحياة. فإذا كان للخلائق ناموس يرينا الصباح بعد المساء، فكذا تذهب الحياة، ولكن بعد ليل الفناء صبح البقاء. سقطت زهرة في الربيع، فكم في بساتينه من زهور، ويا رب لؤلؤة حطموها لترفع في التاج أو في النحور. يغيب الصباح من المشرقين، ويمضي المساء من المغربين، وما زال يقبل هذا وذاك جديدين في حلة النيرين. مئات السنين مضت في الحياة، وما استنفدت بحر أزمانها، وكم زال أمس فوافى غد، وكم أشرق النور بعد الظلم. يزول عن الأرض أفرادها، وتبقى الشعوب بها والأمم. وكم دفنوا في التراب البذور، فلم تفن في لحدها الهامد، ولم تنطفئ نارها في الوجود على طول مرقدها البارد. لقد نسجت للحياة البقاء، وصاغت من الزهر أبهى حلاه، نما غصنها زاهرا، واستعادت من الموت تجديد ثوب الحياة. Thank you.
أيها المسلم، إن الأرض والسماء لك، ضياؤك القدسي أعلى من شرارات الفلك. ما جئت في الدنيا لتفنى وهي بالخلد تدوم، هل تصبح الشمس أقل قيمة من النجوم؟ سر الخلود جرى مع الدم في العروق، وخالط الأرواح والأحياء. لم يحين الرحمن في الدنيا سدى، وهو الحكيم مشيئة وقضاء. لما رأيت الموت يشملنا، علمت بأنه لن يستحيل فناء. الموت مثل النوم يبدأ سكرة ويعود صحوا دائما وبقى. أرجاء عن وال، فلم أرى لي سوى رب السماء من والي. فتركت كل العالمين وجئته، وجعلت ذكرى ذاته من والي. يا نفس، يا نفس، إنا لا نكون بغيره، قومي إلى حوض الكريم، تعالي. سبحان من لم يخل منه زمان، سبحان من لم يخل منه مكان، سبحان من يعطي المنى بخواطر في النفس لم ينطق بهن لسان، سبحان من لا شيء يحجب علمه، فالسر أجمع عنده إعلان، سبحان من هو لا يزال مسبحا أبدا وليس لغيره السبحان، سبحان من تجري قضاياه على ما شاء منها غائب وعيان، سبحان من هو لا يزال ورزقه للعالمين به عليه ضمان، سبحان من في ذكره طرق الرضا منه وفيه الروح والريحان. ملك عزيز لا يفارق عزه، يعصى ويرجى عنده الغفران، ملك له ظهر القضاء وبطنه، لم تبل جدة ملكه الأزمان، يبلى لكل مسلط سلطانه، والله لا يبلى له سلطان. ويح ابن آدم، كيف تركض عينه عن ربه ولعله غضبان؟ أبشر بعون الله، أبشر بعون الله، إن تك محسنا فالمرء يحسن لحظة فيعان.
سجدت لقدرتك الجباه يا طلعة تخفى على كل العباد لكنها موجودة في كل وادي. يا إلهي يا كل غاية منك الهداية في كل أمر من أموري. يا راحمي يا مجيري يا إلهي. بفيض برك أرتوي وبظل جاهك أستظل وبنور وجهك أهتدي أيان أرحل أو أحل. سبحت باسمك في سجودي وحمدت فضلك في وجودي. لبيك أنت الواجد الموجود والملك الأجل وبكل شيء في الوجود على وجودك أستدل. وأجيل طرفي في الوجود فلا أرى فيه سواك وبكل كائنة أرى سرا يبوح به سناك. وأراك في سمعي وفي بصري وفي قلبي أراك. تهب العطاء إلى الوجود وتمطر النعمة يداك. تعطي وتمنع كيف شئت وأنت أحكم في علاك. ولك الوجود وما حوى من فوق أرضك أو سماك. لبيك إن الحمد لك، لبيك إن الملك لك، لبيك أنت الواجد الموجود والملك الأجل وبكل شيء في الوجود على وجودك أستدل.